تخيل راسك واحد العالم فيه الكود كتكتبو بيدك، يقدر يكون هو الرصاصة اللي غادي يقتلك. اياه كيف كتسمع، هذا الفيلم غادي يغير وجهه النظر ديالك تجاه السوشيال ميديا، وغادي يخليك تشوف حتى التلفازه اللي كتفرج فيها، غادي تعرف شنو غادي يوقع في المستقبل وفي السنوات القادمة. سمعتي ارسطر؟ وياه غادي تعرف شنو غادي يوقع في السنوات القادمة. بقى معايا اخر ثانية، حيت المشهد اللي كاين في الاخير غادي يخليك تفهم بزاف الحاجات، وغادي يفيقك من الصدمة اللي انت فيها وتعاود الحسابات ديالك كاملة. دير ديك j'aime، abonner حمراء ودها بيضاء، وباش ما تنساش. يلا نبداو الفيلم. كيبدا مع هاد العزوه، شتا خيط من السما، هما متضاربين مع بعضهم، هذا كيقتل هذا، علاش؟ غادي نعرفوا من بعد. غادي نشوفوا هاد السيد زعار باين فيه مالك شركة كبيرة وفلوس ما عنده ما يدير بها، اورو ينطح اورو. كيشرح في التلفازه انه خصو يزرع شرائح نووية في اجسام المجرمين باش يقدروا يقتلوا بعضهم. طاق شي صاحبك مازال كيدخل طواليط وهو كيتفرج في ال reel اركض لي اركض لي. ما علينا، نكملوا الفيلم. في نفس الوقت غادي نشوفوا هذا الرجل الزعار باين فيه ما كيحامش، عنده غير نيشان نيشان، عنده اربعة الاشخاص شادهم وكيقول لهم شكون فيكم غادي يدوي الاول. قبل ما يكمل الهضرة حتى يكون فرقع راس واحد فيهم، قبل ما يجاوب شي واحد فيهم، ما عندوش وقت يسمع ليهم. الا عندك شي صاحبك عاطيها غير النعاس كيقول لك انا مشغول، صرت له هذا الفيديو. كيدوز عند الرجل الثاني وكيقول شكون يتكلم، ولكن والو، عجز عليه يفرقع الريوس، كيفرقع له راسو، عنده تفرقع الراس كانه كيلعب بابجي. كيحيد القناع عند هذا الشخص وكيقول ليه انظر كلشي ما شنو بان لك تمشي تدفعهم، انت عندنا كيرومون كتحاسب بدون محامي ولا استئناف. كيسولو وكيقول ليه فوقاش يوم النصر، عندك 3 ثواني باش تجاوب. كيجاوبو كيقول ليه يوم النصر هو المستقبل، هذا كل ما كنعرف. كيجاوبو كيقول ليه شكرا، كيفرقع عليه راسو وكيزيد مع الطريق. نرجعوا عند الشعير الشارد.